بسم الله الرحمن الرحیم. میں فضیلت الشیخ عبدالسلام عزیزی صاحب کے گونہار تلمیذ رشید فضیلت الشیخ قاری عبدالوہاب عزیزی صاحب کو میں دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور تلاوت کلام پاک سے ہمارے سینوں کو منور فرمائیں. دیکھنے میں بچے کی عمر تھوڑی سی ہے اور آپ شوق کے ساتھ اور جاگ کے آپ بچے کا حوصلہ بڑھائیں گے تو انشاءاللہ آپ کو پتہ چلے گا کہ چھوٹی سی عمر میں اللہ تعالیٰ نے اس بچے کو کیا مقام دیا ہے. فضیلت الشیخ قاری عبدالوہاب عزیزی صاحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. جزاك الله خير. بارك الله. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. ما شاء الله ما شاء الله. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن وعباد الرحمن وعباد الرحمن
وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم.